نتوما ديروها كحلة وانا نخلص معاكم. وانا واش نقول لي شمخني بالبيدو تاع مسح ردني نسيت. نباتوا برا دركا واقيلا. وين منى؟ واش درتي؟ واش درتي؟ Just the skin care. ياه علىكم برا. حامد غلق الباب. بس انا عندي المفتاح. انت ديت لي المفتاح ما لقيتوش. Where I got the key. نحي خوك. كاين. على بالي شربت لي يدي وعطاني ورده. شو كيف برا؟ ها جا هاي الحمد لله. خلونا متسارع، واش درتي؟ غير خير، واش ضربتي مع الجاره هنايا؟ ما درت والو حميد غلق علينا الباب. بابا انا شمخني وشو واش دار لي ربط لي يدي وعطاني ورده. ولا نعرفوا كش ما درتو زومبلا كحلة راه باش غلق لكم الباب. هيا ما تقلقوش، استنى بالك نشوف معاه. الفاتحة راه هنا تاعي. سمعتي نحيتي الفاتحة المكتوب؟ لا انا ما مسيتش. حميد باباك حل. بصح وكان نحلك الباب تدخل انت يدخلوا كاع معاه. ما يدخلش، شكون يدخل؟ ما كاش اللي يدخل، ما تدخلوش. حل. دخل وحدك. راني وحدي، فيها ال risque يا جماعة، ما تدخلوش فيها ال risque. حميد تعيش.